في محطات في حياة الإنسان بيقف عندها كتير، رغم إن قطر الحياة ما بيقفش يستنى حد. زي لما يفشل يحقق حلمه، ينفصل عن شخص بيحبه، أو وفاة إنسان عزيز على قلبه. والنهاردة هتكلم عن واحدة من أصعب المحطات دي، وهي وفاة شخص عزيز عليك. لما شخص بتحبيه بيموت، بتحسي بمشاعر كتير قوي جواكي، وإن حياتك ما بقاش ليها معنى، خاصة لو كنتي مرتبطة عاطفياً قوي بالشخص ده. ويفضل الصراع جواكي لمدة طويلة. يعني إيه مش هقدر أشوفه تاني؟ يعني إيه خلاص مش هسمع صوته أبدا؟ طيب هحكي لمين مشاكلي عشان ينصحني ويرشدني للصح؟ مين هيكون واقف في ظهري أول شخص مع كل محنة؟ مين هسند على كتفه وأنا ببكي وهيحضني وأنا فرحانة؟ مين هشاركه نجاحي أول واحد وعيط قدامه لما أقع، أو أبين ضعفي من غير خجل أو خوف؟ الحقيقة إن مفيش إنسان يقدر يواجه الحياة لوحده. مفيش إنسان يقدر يواجه كل تحدياتها وصعوباتها بدون ونس وسند يشجعه. فلما بيتوفى شخص عزيز عليكي ومتعودة تواجهي الحياة في وجوده، بيبقى صعب عليكي تكملي من غيره. وبمجرد وفاة الشخص ده، بيقف الإنسان في مكانه، بيرفض يروح شغله، بيحرم نفسه الأكل والشرب، بيبعد عن باقي الأهل والصحاب، وبيبقى ناقم على الحياة اللي حرمته شخص بيحبه. أنا متفهمة كل المشاعر الحزينة والمؤلمة اللي بتمر بيها في الأوقات دي، ومقدرة غضبك النابع من حزنك الشديد. لكن خليني أقولك حقيقة عمرها ما هتتغير، إن الحياة عمرها ما هتقف، سواء قررتي تخرجي وتعيشيها، أو قررتي تحبسي نفسك وتنعزلي وتقفلي عليها. مهما كانت مشاعرك، مهما كان غضبك وحزنك، مهم تبقي مدركة إن ده مش هيغير الواقع، مش هيرجع شخص توفى. حقك تزعلي، تعيطي، تصرخي حتى، بس لازم بعد كل ده تفوقي وتسألي نفسك سؤال: هل الشخص ده لو كان لسه عايش كان هيبقى راضي بالحالة اللي أنا فيها دي؟ هل انعزالي عن العالم، غرقي في مشاعري، وقوعي ووحدتي، كل ده هل هيعود عليا بفايدة أو هيرجعه؟ المشاعر حق مشروع، ومحدش بينكرها عليكي، بس مهم تحددي لنفسك وقت تعيشيها، وتقدري تتعاملي معاها وتحرريها من جواكي، عشان تقومي تاني تبذلي جهدك، عشان الشخص ده يكون فرحان ومش قلقان عليكي حتى وهو مش موجود وسطنا. تصدقي كتير، ادعيله، خليكي دايما فاكرة مواقفك الحلوة معاه وخليها تقويكي. اعملي عمل صالح يفيده، هو ده التعبير الحقيقي ليه عن الحب. لكن إنك تقفي أسيرة لحزنك مش هيفيدك ولا هيفيدك. كنت معاكي أنا هند صلاح، لايف كوتش وممارس علاج شعوري. ولو حابة تعرفي أكتر عن نفسك وعن مشاعرك، تابعيني.